السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنشرح غسالة LG الموديل الجديد اللي هي 11 كيلو. نشرحها الأول من الداخل، نعرف مكان المسحوق. بنشد الدرج ده كده، ده المكان بتاع المسحوق، هنحط فيه الكمية المناسبة سواء الهدوم عندنا كتيرة أو قليلة أو متسخة أو مش متسخة، فبنحط المسحوق في الدرج هنا. المكان ده هيبقى بتاع الدوني أو المعطر، لو أنا هضيف دون أو معطر للملابس. المكان ده هيبقى بتاع الكلور لو هضيف كلور. عندي تحت هنا ده الفلتر بتاع الوبر، بدوس عليه وبطلعه، ده اللي بيلم الوبر وبفتحه كده، ولو في وبر او اي حاجة بقى هنا، وده بنضفه بعد كل غسلة وبرجع اركبه تاني، اقفله تاني وبرجع اركبه تاني. هي الغسالة من جوه بيبقى فيها فلترين، اقصى كميه دهون بحطها في الغساله بتبقى لحد مستوى الفلتر هنا، ما بزودش عن مستوى الفلتر. دي الحموله الكامله بتاعت ال 11 كيلو. اقل من كده هيبقى عادي. احنا بنحط الهدوم الاول ونرجع نضيف المسحوق هنا. طبعا ممكن نملى الدرج ده كله مسحوق عادي، وبرجع اروح قافله تاني كده وبروح على راسه. اي مسحوق. بعد كده بقفل الباب. نيجي بقى للوحه بتاعت التشغيل. عندي الزرار ده هيفتح لي كهرباء في الغساله، اللي هو زرار الباور، بضغط عليه تبدأ الغسالة تفتح معايا. بعد كده ببدأ اختار البرنامج على حسب نوعية الهدوم اللي انا حاططها. فانا لو دوست كده ضغطة واحدة هيبدأ يجيب لي اول برنامج اللي هو النورمال او العادي، ده بستخدمه للابيض. لو ضغطت تاني بيجيب لي البرنامج صوف. الصوف ده هغسل عليه الطرح والعبايات والحاجات الخفيفة والحاجات الحرير برضه. بعد كده عندي وضع بتاع لحاف او برنامج بتاع لحاف، ده هغسل عليه الملايات او الستاير او فرش الكنب او الدفايات. بعد كده عندي برنامج صامت او سايلنت، ده لو شغاله في وقت متاخر من بالليل او بدري الصبح، بحيث ان الغساله بتبقى الضوضاء بتاعتها او التشغيل بتاعها بيبقى صوته منخفض. الناحيه التانية غسيل مبدئي زي العادي، دي بتاع الحاجات الشتوي او الحاجات المتسخه او الحاجات شديده الاتساخ. البرنامج اللي بعديه غسيل سريع، ده اقل برنامج في الغساله حوالي نص ساعه. بعد كده عندي برنامج اللي هو التنظيف الإضافي، دي بتاع ملابس الأطفال أو أي ملابس أنا حابب أعمل لها تعقيم، لأن البرنامج ده الوحيد اللي هيشطف بمية سخنة. آخر برنامج في الغسالة اللي هو تنظيف الحوض، دي دورة بالخل بتتعمل كل شهر مرة. بجيب إزازة خل وهي الغسالة فاضية وبفضيها في الغسالة من تحت. بعد ما أفضيها في الغسالة بقفل الباب تاني وبضغط على زرار الستارت وبسيب الغسالة تعمل دورة نظافة لنفسها. هي بتقعد حوالي ساعة 57 دقيقة. الغسالة بتملى مية وبتخمر، بتشتغل آخر حوالي ربع ساعة. لو أنا حابب أفتح الباب وهي شغالة بضغط على الزرار بتاع الستارت ده كده بحيث أعمل إيقاف مؤقت، وبفتح الباب لو عايز أضيف مسحوق أو أضيف ملابس وبرجع أقفل تاني. أنا بختار البرنامج من هنا. لو اخترت مثلا أول برنامج اللي هو النورمال، هنا الزرار ده بتاع الغسيل، ده بتاع الشطف، ده بتاع التجفيف. كده كده هما التلاتة شغالين مع البرنامج، بس انا ممكن اعدل في الوقت بتاع الغسيل او وقت الشطف او وقت التجفيف. لو دوست على كلمة غسيل كده هيجيب لي هنا 15 دقيقة غسيل، الشطف جايب مرتين، العصر جايب 6 دقايق. فانا ممكن ادوس على غسيل ازود الوقت، اخليه مثلا 25 دقيقة. الشطف عندي شطفتين 3 4، او ممكن الغيه خالص او ممكن اختار واحدة. العصر عندي 6 دقايق 7 دقايق اللي هي حوالي ربع ساعة. مستوى المية انا مش هاجي جنبه، هي بتسحب مية اوتوماتيك لوحدها. هي فيها ميزان هنا اهو، لو ضغطت كده على ستارت بيبدأ الميزان يشتغل، وبتبدأ هي تحدد مستوى المية بناء على كمية الهدوم اللي انا حاططها في الغسالة. عندي هنا درجة الحرارة، انا حابب اغسل بمية باردة ولا دافية لو جبتها في النص، ولا سخنة لو انا هعتمد على ان الغسالة تسحب من السخان مباشرة. بس انا اما هشتغل بارد يا اما هشتغل دافي، بحيث الغسالة تسحب سخن وبارد مع بعض وتدفي المية. اخر حاجه عندي زرار هنا كده منفصل اسمه اير دراي، اللي هو تجفيف بالهواء. انا عندي المجفف هنا لو شغلت تجفيف فقط، جبت مثلا 7 دقايق ودوست ستارت هتديني ربع ساعه. لو انا عايز مده اطول من الربع ساعه هبدا استخدم اللي هو التجفيف بالهواء. لو ضغطت عليه كده من غير ما ادوس على زرار البرامج هيبدا معايا من نص ساعه، بعد كده ساعه،
بعد كده ساعة ونص، بعد كده ساعتين. لو انا غاسل حاجة تقيلة وعايز ان انا اجففها اكتر، فممكن بعد انتهاء البرنامج اشغل تاني الغسالة واختار نص ساعة او اختار ساعة، واضغط على زرار الستارت بحيث الغسالة تبدأ تجفف لمدة ساعة. ده انا عايز استخدم التجفيف اللي هو الخارجي. لو حابب ان الغسالة تستخدم التجفيف العادي خلاص مش مهم. لو انا عايز اقفل اللوحة بتاعة التشغيل بعد ما بشغل، اضغط على غسيل، اضغط على شطف زائد تجفيف زي ما هو راسمني كده علامة الاف. لو ضغطت عليهم الاتنين مع بعض هيشغل لي اللوك بتاع الاطفال او الرمز اللي هو السي ال لو انا عايز اقفل الشاشة بحيث محدش يدوس على حاجة او يستخدم حاجة في الغسالة طول ما هي شغالة. لو انا حابب الغيه بضغط عليهم تاني مع بعض اللي هو الشطف مع التجفيف، بضغط عليهم ضغطة مطولة لحد ما الرمز ده يروح. لو انا عايز اجفف بس في الغسالة وغسل حاجة بره وعايز اجففها في الغسالة، فبشغل الغسالة من هنا من الباور، وباجي على زرار التجفيف وبختار مثلا 6 أو 7 وبروح دايس على زرار الستارت. كده الغسالة هتبدأ تجفف معايا فقط، لا هتغسل ولا هتشطف. بعد كده عندي آخر زرار هنا اللي هو الديلي لو أنا حابب أجل الوقت. كده أنا ظبطت الغسالة تشتغل بعد 3 ساعات أو 4 ساعات أو 5 معايا لحد 10 ساعات. لو أنا هنام مثلا أو المية قطع أو رايح مشوار، فعايز الغسالة تبدأ تشتغل بعد 11 ساعة أو بعد 12 ساعة. كده أنا لو دوست ستارت الغسالة هتبدأ تشتغل أو هتخلص شغل بعد ال 12 ساعة ما يخلصوا أو ينتهوا. يبقى نعيد كده على البرامج تاني من أول كلها. ده زرار الباور بشغل منه الغسالة، ده زرار البرامج بختار منه البرنامج على حسب نوعية الهدوم اللي أنا حاططها في الغسالة، سواء بقى هدوم بيضة أو صوف أو هغسل ملايات أو ستاير. لو هغسل لحاف ممكن يبقى دفاية لحد 5 كيلو لأن دي 11 كيلو. بعد كده عندي الوضع الصامت اللي هو لو هشغلها في وقت متأخر من بالليل أو بدر الصبح. بعد كده عندي الوضع بتاع الحاجات الشتوي أو الجينز أو الحاجات المتسخة. بعد كده عندي غسيل سريع إلى الحاجات اللي مش متسخة أو الحاجات اللي مثلا لابسها الصبح وهشطفها آخر النهار. البرنامج ده أنا حابب أعمل عملية تعقيم للملابس، وده وضع بتاع تنظيف الحلة اللي هو هعمله كل شهر مرة بالخل. ده قلنا بتاع تأجيل الوقت وأنا حابب أشغل الغسالة بعد عدد ساعات معين. هنا التجفيف، هنا الشطف، هنا الغسيل، مستوى المية، ودي درجة حرارة المية. أنا حابب أغسل بمية باردة ولا دافية ولا سخنة. أنا هشتغل يا إما بارد يا إما دافي، مش هختار سخن. أنا لو اخترت سخن الغسالة هتسحب مية سخنة من السخان مباشرة، فالسخان لو عامل مسخن المية لحد 90 فأنا هغسل على 90، فده يأثر لي على الغسالة من جوه ويأثر لي على الهدوم وهيبوظ الغسالة. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. أتمنى أنكم تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة، ولو في أي سؤال اكتبوه في التعليقات.